ما تفلشي الآ. بنتي طلعي فيي، المي هون، الآ فوقها، ليش شو تغيري كزم تمك؟ il faut pas. خاف يطلع صغير كثير يعني. ليش هذا منه صغير هلا؟ كثير كثير كبير هيدا. ما يبين. okay. اعطيني قدام. très bien. ما بدنا نوصل بالقليلة، كل انسان لازم يوصل على ال mi bémol بالقليلة. okay. يلا جيبيهم قدام. ما عطينا فيها. شفتي؟ ما في تركيز. وهي بتصيري nominée، بدك تنتبهي كثير انت وغيرك. كل واحد ما بيركز يعني، لانه عم نفتش على الفاصلة مين بدنا نحط برا قد ما نكون قوية، كلكم شاطرين. انتبهوا. ما قدام. bon انا هلا ساعدتك ونورتك، الشغل صفى عليكي. بس ما عم بطلب ال maximum، non. بس فكري فيهم انه ترخي ممنوعة، انت مشكلتك تمك مرخي، مشان هيك ما عم تنجحي بصوتك. يعني كلهم فهموا وتقدموا وعملوا، انت بعد عندك هالرخاوه. حتى ما بال كان صوتها صغير بلشت تمسك. بدكم تمسكوا تمكم، ترخي ممنوع، خاصة تاني نوتة. بتبلشوا أول وحدة، تجوا للتانية بترخوها، الثالثة ما فيكم بقطلوها، هاي بتروح. فهمتي بنتي؟ بشوفك بعدين تاني مرة. وأنا بدي تتقدمي، عندك كل شيء. مثلي number 1، امبارح كنت بتجنني، بس أنا بلحقك تا ولاحظتي إذا ما لحقتك بتشردي، مش بإرادتك لأنها هي صعبة. طلعت ولا؟ برافو. برافو. روحي على محلك، السبت بعطيكي. غيرت الآ. إيه. لونها. لا عملت هي ما فتحة هي ذاتها. هلا طلعنا شوي، جرب جيب المي لقدام هلا. حلو، بتعرف وين بلشت لك؟ باللا. très bien، بلشنا باللا. okay. تتعرف انه وين بلشنا؟ لا رجعت لورا عزلعين. طلع فيه مي زيت المطرح. تعبك معي اليوم. لا ما عليه. طيب. صحتك بالدنيا، بس مهم تفهم. هي شغلتي ابني، إذا بدي أقول كل واحد عم بيعذبني ما بيتصلحوا الصوت، ما تفكروا. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك. يلا زيت الشي ما بتغير، أنا بقول لك بس تغير. تحت النار. Très bien. خليها مفتوحة. شو شاطرين، دغري بدهم يسكروا يخلصوا ويروحوا. لا. فتحت على ثلاث مراحل، مرحلة وحدة. c'est pas assez. زي زقيت. ليش ما برتاح بالطبقات الواطية ليه؟ مش معود لهم، وحلوين بشكل، هن اللي بدهم يثبتوا لك صوتك. بلاهن ما فيك تغني. طيب okay. علي انا بعتذر على بكره ابني. ايه ويا عم بغني من زلعيمه، بتروحوا تا انا اقعد معه هلا. اهلا وسهلا فيكم. حبيبي. احنا ابدا ما بنمل من صفي. حبيبي حبيبي. انا بس عايزه ابقى اعرف حضرتك صوتي ايه، عشان المرة اللي فاتت ما عرفتهاش. mezzo soprano. لا يعني اوصل لفين واقلب واقلب صوت؟ ليك ليك انت بتوصلي لهون للا وبتقلبي. بس انا ما بعرفش في النوتات يعني، فالموضوع يبقى صعب شوية. ايه على بكره بس نعمي بقول لك بفسر لك كل شيء. ما عليه ما عليه ابني، مهم فوق تعطيني مزبوط. لانه ولا مرة عملتك، دائما بعمل. ايه. ابني صرنا بال medium، هيدي اللي ما عم تفكر فيها. ايه ال mi بدك تسكرها مش تفتحها. يعني هيك mi. كيف قلت له وفسرت له لمروان؟ بس لما بتطبقها والله صعبة، ما بعرف كيف. ايه قلت لي شو عم تعمل؟ mi بتضحك لها وبتروح انت وياها لورا. هيك mi يحي maximum، والآ افتحها قد ما بدك. okay. mi افتح تمك للآ. ايه. mi وهيك بال prime.